السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله على البرنامجيين ديالنا. انا كنشوف تما غير واحد ثلاثة الناس ولا اربعة اللي كانوا كيدويو السنين هادي من نهار فاش بدا اخنوش، وانا كنشوفهم كيدويو وحتى بقى لكم ما بقى لكم والو تخرجوا. ولكن هو غادي يرجع، هو غيرجع، حيت ما كاينش الرجال اللي بغاو يخرجوه دابا، يعني هو عارف راسو راجع. سمعتوا نقول لكم، ولكن كنقول لكم حنايا هاد القوالب ديالكم راه حنا عقنا بها، دايرين كعبيضه ترمى قدام الناس بونيه، ومن ورا الناس دايرين طبله وقاعدين على السكرة، قال يتضاربوا بالقراع ويتصالحوا بالكيسان. ها ديال البرلمانيين، ها ديال فين كنتو شحال هادي اللي تبقى العيد على 8 مع جايين كدويو على الفقراء؟ ها فين كنتو ملي دخلات 90 طن ديال القمح مساعدة للدراوش وبعتيها اخنوش الاغنياء الاثرياء صحابو من الفلاحة؟ فين كنتو مني كنتو درتو على المالية وقرر وكلكم حاضرين، ومن 23 لينا على الفلاح 200 مليار، وقلتو داك العام ديال 23 قلتو راه غادي يعيدوا المساكين ب 16000 ريال، يعني مع 800 درهم. المهم ما غندويش بالدراهم، خليني ما غندوي بالدراهم. الا جيت ندوي بالدراهم غنقول 80000 فرانك، حنا كنا بكري كنحسبوا بالفرانك. ايوا حاليا الدرويش شحال غيعيد؟ عطيتو الفلاح الدعم 500 درهم، شريتو الحاولي شراه ب 100 درهم، عفيتوه من الضرائب ومن transport، دخلتوه لينا هنا كيتباع سيدي ديال البلاد ولا غيره، كيتباعو 100,000 ريال والفوق. يعني داك اللي ميت خنونتو دايزه ومغشوش وما معلش ب 80,000 ريال. وزيدوا ضحكوا على المغاربة، اييه والله الا زيدوا ضحكوا على المغاربة. جات كورونا وما نقص لكم حتى شي واحد من المانضه وانا ساعدته، جا الزلزال وساهموا الناس بالملايين وبالملايير، ودرتو ديك الدخيه كما درتوها في التلقيح. زيدوا راه حنا كنجلبوا، سبقتوا روسكم نتوما ما دايرين في الجلبه والو، دايرين شي vaccin ديال الفيتامين ولا دايرين على المكاع، ولا كتقولوا لي خويا عف الخوا، او خليتو بنادم تقتلوا فيا. يا ولد الحرام يا خنوش، يا ولد الخائن اللي الهلال حل في جد معظم، ربك كان خائن. اش ورثتي انت؟ غير خيانة. سمعتي نقول لك؟ ايوا وقتلتو عباد الله في هذيك البراته، ولات الشركة ديالها كتشهد بان راه كتقتل وبان كتخلي اثار، والعالم لا تسط. يعني تلي انا دروك راه وقيله اثار منها، وقيله اثار منها، الله اعلم. هما اللي دقوا جوج وثلاثة، العالم الله اش غيوقع ليهم. راه قال لك كتقتل ومع المدة كتخدم. وانا قبل شفت انايا فيديو ديال هذيك ابو طلال الغزالي كيتكلم عليها قبل ما تجي شي 6 شهور ولا 7 شهور، وفيديو ديال القدافي اللي كنتو دايرينو هبيل الله يرحمه، قال لكم جاي الزمان للاجانب يبيعوا ويشريو فيكم، يصاوبوا دواء يقتلوكم، ويصاوبوا دواء يقول لك نعالجوكم، وينقصوا منكم المسلمين ويبقاو عاهما. وها هو جرات، ها هي جرات، حيت هو كان واخد انجليزية عارف اش غيوقع في الدنيا. ايه مهم، ما علينا، حنا نتكلموا في ذوق الحال، نتكلموا هذاك الشيء كلشي باقي. فين هذيك 90 طن ما حاسبتوش عليها اخنوش؟ علاش ما حاسبتوش؟ شنو السبب؟ خطوا فيها الكعكه قسمتوها. نتوما اللي جات ديروا لها، وتا الاخر عاد تبداو تدويو. علاش تبداو تدويو دابا؟ تدويو دابا تطبلوا المغاربة باش تقولوا لهم حنا كندافعوا عليكم. انا ما شفتش انا بودفاع، شفت انا داك بونو اللي في العدالة والتنمية، وخا العدالة والتنمية مابقيناش بغينا. الا بغيتي يا بونو ترشح عام اخر، ترشح من غير العدالة والتعريه الارهابية. سبب هادشي كامل هي اللي فرشت الاخنوش. ما اخنوش ما كيعرف حتى زفت السياسة، با شفار وبياع وبرقاق الهلا يرحم فيه عظم، وخلى لينا ديوتي. مثلي ماسوني زيتا وعلى الهم. سمعتوا نقول لكم دابا من هذا الشيء كله، احنا ملي كتقولوا داك العام نعيدوا ب 16000 وما عيدناش بها، وكتقولوا شحال كيربح دابا المواطن، حنا كنشوفوا اللي كيربح مليون راه مشات ليه، واللي كيربح 3000 درهم مشات ليه، ما بقاش يقدر يعيش، كلشي عايش بالكريدي، ومالي الحوانت ما بقاوش بغاو يعطيو الكريدي، واللي ما خدامش اكثر من ثلثين في المغرب ما خدامينش، وكتقولوا الكريساج وهادي. لا نتوما بغيتو الكريساج. شوف اخنوش، انت الا كنتي معول انك ربيتي المغاربة وراه ما ربيتيش تا راسك، انت مثلي والد المثليين، كنت ولدك قامه ورجل اعمال وقدوه لينا كنائب جلاله الملك، كتمثلوا شنو رئيس حكومة، راه نائب ديال جلاله الملك، وفي الاخير كتمشي كتمثل غير نفسك. ملي كيولي ولدك قاعد تا هو ها كتعيبوا على فاطمة، علاش تسوقكم فيا؟ وانتم راه ولد ملياردير ديال قوس قزح وهاو قاعد كيشطح يتحير، ما عطاكمش قدوة للبلاد وانتم مبركين مثلي قاجكم من هنا. هاو كديوا فاطمة، سيروا تخلصوا راسكم انتم، سيروا فاطمة راه السمن حار عليكم، داك السمن تاع دوك الدكاليات لاليات اللي ماتوا ما تلاش يتعاودوا، ما تلاش يجيبهم الزمن. قال لي يا ريت الماضي يعود ويا ريت الزمن ياتي بشبابي. يا ودي الله يهديكم عليا، انا ما عندكم ما تسوقروا ليا، سير اللي فيكم راجل واللي فيكم مرا بغى ينتقدني وينتقد، ينتقد هاد المثل اللي فوق الكرسي وقاعد حاكم عليكم، ينتقدوا. الا كنتو رجاله نيت حقيقيين اسيدي ما تنتقدوش، خرجوا عاد الضوء، خرجوا للشارع، ياك المخزن ما بقاش كيكلمكم، خلاكم تدووا على حقكم. واش بغيتو؟ اش بغيتو اكثر من هاد الشيء؟ ها على كل حال نتوما البرلمانيين بلا ما ديروا لنا ديك اللعيبة ديال نوض وسدح وشد شطح وردح، احنا عارفين كاينه بنت شباط وخا تا باها تا هو باها ما نقولوش حيت كان cycliste وداكشي، ولكن عنده الدماغ كيوصل وكان كيعرف يسير داك حزب الاستقلال، ماشي مشكل. شي بحال المونيكا ديال نزار، نزار راه ما درتي والو، اللي حسن منك هو اللي في العيون ردها دبي. سمعتي نقول لك، اما انت وساكت انت تتندغ. هو كاع الراجل من تلقاهم مرط بلا moustache، هي المراة تعشق في الراجل، تعشق فيه هاد الكويديمه، تعشق فيه هاد ال moustache، كيبين لها الرجله وتمني عود ملط بحالها. زكية مع رقيه، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بعد حنا العيالات ديال زمان الراجل اللي ما عندوش ال moustache ما كنعتبروش راجل، ولكن الموينيكات دابا ديال صحابات السوسيط وكادوس والبوسان بلا فلوس موجودات، موجود. الله يغفر لنا واخا انا وليا وما نبغيش هذا الشيء، ولكن هذا الشيء ولا موجود، ولا موجود. عوض ما تمشي دير جريه لراسها تبدا تلقف في ليلياتها اللي ما قاداش عليهم. خرجي تتسبي خنوش، خرجي ما كنتي مرا، خرجي ديري بحال العيالات الحرات اللي كانوا في الدار البيضاء محتجين وجاو قلعوا لهم الرجالة من يديهم وحيدوا لهم الرجالة من الصافيط ونطروهم وحيدوا لهم الرجالة. ياك انا ماشي ضد الامن، ولكن على الحرات كيفاش واجهوا، ماشي بحالكم تما مخبيين للسلطات اللي دايرة ودايره. اتقي الله واسير اتقيه انت اختي، تسوقك فيا واسوقك فيا، انا حره وندير في حريتي كما بغيت، والبلاد ولات زريبه خليني ندير كي بغيت انا، حقي نديرو. كان نحشمو قبل ما نشوفوكم اش كنتو ديرو، وما دابا ملي كنشوفوكم وما يدويكم حد دايرين لونتين زرقين العينين، نتوما عينيكم كاع ما فيهم ما يتشاف، دايرين الشار، دايرين لهم تقولوا عايد تدخلوا عند الراجل تبركوا تسلخوا سلخ الحجبان تما زارعينهم، كلشي زارعينهم. هاو جو تعيبوا في لالياتكم صحابات السواك والحنه ونقرا الفل. دوز من حدا الراجل تارا قال لها مهبله العزاله، دوز من حدا الراجل دوخو. ودي ايامنا وايامكم فين؟ ايام الثلاث. على الاقل مشي عند البرلمانيين، عند الحشيشيه، عند اسكوبار الصحراء. قلتها لكم في كورونا، قلت لكم واياكم راه الصحراء هي من قد البلا، هي اللي تخرج السلاح، تدخل السلاح، تخرج، حيت لقاو البيبان ديالها مترعين راه كلشي كيدوز منها، راه دوز جوج تليل ثلاثة تليل الموانئ. تلقاها مترعه، ما كاين والو، ما كاين لا حاضي ولا محضي. واخا يدوزو الرواح، واخا يدوز السلاح، واخا يدوز. سولوني انا كنت خدامه وكنمشي وكنشوفو، تلقى تا واحد حدا الباب، لا ديوانه لا. ميتي واش غادي نقول؟ واخا الناس كانوا مزيانين معايا، الله يسمح ليا منهم، ما نحرق حد، ماشي مشكل. ولكن واش نتوما دابا حاليا اش درتو لهاد البلاد؟ نتوما نايضين دابا كدوروا في بعضياتكم بقعة 8، باش غتنفعوا هاد الدرويش؟ باش غتنفعوه؟ واش هاد 8 ايام هادي صافي؟ راه نهار السبت عرفه، وشحال من واحد باقي كيبكي، كيقول لكم على الغي والعيد، حتى الغي العيد ما جاوبتوهمش. ومثلي والله الا بصحتك، وها الشابو ديالك، ها الشابو ديالك ملي كتكون غادي بالمعروف للذبيح وجلاله والهذاك خرج لهم واحد الميزانية انت وهذاك. هي هذاك التوفيق قال لك ديال وزارة اوقاف الشؤون الاسلامي، قال نعط الله عليك وديت حتى نعط الله عليك، تصب الشتا ما تلا تسحق حتى تجيب فيضان وتجر كلشي. دخلني عليك بالله، نتوما ملي كتحرموا المسكين من فريضة سنة مؤكدة ما تساعدوش، وتمشيو ديو الذبيح بالملاير تخسروا عليها، ومهرجانات المثليين خسرتوا عليه 1.5 مليار، موالين الزلزال دخلت الملايير والملايين، راهم باقيين في القياطن ها عام ونص. شحال باقي لكم باش تخرج من هذا؟ شحال باقي لكم؟ باقي لكم عام وربع شهور، هاد عام وربع شهور وما درتو لينا والو في هاد 5 سنين، درتو لينا على الفقصه والعره في القلب، وجايين دابا كتفتفوا علينا. إيه فين من 2000 وكذا، وحده محتجبه بغات دير راسها من العدالة. شوف العدالة التعريه راه شفناكم، يتيم مني خرج وحده في لوطي في باري ب 16 عام، شينا ما العينين من تبرجات وتعرات كاملة، النص الفوق والنص وهذا، قال شي داكشي تشوهتو، شينا هذاك اللي محمل البنت حتى ردها لي على زهراش اللي كتب لها سميتو، ما خليتو العدالة والتعريه اللي فيكم الله يرحمه ويوسع عليه. الرجل الحقيقي الواقعي هو اللي كان باغي الخير للبلاد، باها مات الله يرحمه ونذكروه في نهار اليوم، ولا كل واحد نعطيو حقه. لا انا ماشي من المنافقين، كلنا نعطيه حقه. اما المباقي واي ونطو قتلتو هذاك تاع الاشتراكي فين مات هذاك في القنطرة تحت السكة، تاني قتلتو تاع الاشتراكي انتقمتو. شوفوا هاد الزريبه كي ولات، شوفوا عاد الزريبه كي ولات، راه ما بقاتش دولة، راه ولات زريبه. تا هو تاني نفس النهار ونفس الشهر كمل العام هذاك، لحقوا عليه هذاك تا هو لاحو، تا هو قال لك دق ضربات السكة، ضربوا ال train، ولا ال train ضربنا معاكم حنا كاملين، انت ال train اللي ضربتو بيه هذوك السياسيين وضربنا كاملين وما بغاش يفيقوا هاد الناس. على كل حال ها نشوفوا نقول لكم، راه ما تشطحوا ولا ما تردحوا، غير المغاربة الا ما وقفوش نهار اللي وقفتوا في بيبانو، حيت انا غنقول لكم المغاربة الشعب المغربي هما غيدوزوا ولكن بالغش وبالتصوير وبكلشي. كاين حاجة وحده اللي غنقول لكم انا، الزراوط وتوقفوا قدام البيبان ديال الانتخابات ما يدخل حتى واحد ويصوركم العالم وتدوز، حيت هما اش كيديروا؟ واحد النخبة دعاية ويوريوها ويوريو الناس كيمشيو ويجيو في المكاتب، او واخا يدوز بالتزوير يقول لك صحيح هذاك العام 14% في كازا وفي كلشي راه ما دايزاش، خصها تكون 50% وتفوق. سمعتو نقول لكم شكون اللي باقي كيصوت بزاف هنا في الصحراء؟ علاش؟ حيت حتى داك الباي اللي كيعطيو من 60,000 راه كاين الدائرة اللي وصلت 1.5 مليون، 5 الناس راه غرقوا فلوس، وانتم كتبيعوا شرفكم 100 درهم. وويلي ندب انا 100 درهم، 100 درهم. وشوفوا وقفوا قدام المكاتب وهزوا عصي وعمد وهزوا الحجر وخدموا فلسطين، تا مكتب ما يدخل ليها شي قواد، لا اللي غيحضي ولا اللي غيصوت ولا اللي غادي يصوتوا عليه، صوتوهم نتوما قبل ما يصوتوكم. وتبان في التلفازه كاملة في العالم كامل انكم نتوما ما باغينش انتخابات. هذيك الساعات غتوليو احرار وراه ما غيجيكمش خنوش، حيت ديك الدعاية هي اللي غتجيبو. الا جيتو عندو بالدعايه ودايرين ديك الحمامة طير، شد حمامك يا ادريس ولا يطير ويخلي لك الريش، وغادي يبينوها في العالم كله بانه راه كاين. راه كيديروا الناس راه الانتخابات داز نزيهه، شوف الدعايات، شوف هادي، وييه وهما راه كيوجدوا من دابا، وتنتوما وجدوا من دابا، كونوا رجال، كونوا رجال. نهار يجي المونديال دخلوا للملعب وشوفوا انا شحال كنحرض فيكم، وشوفوا انا شحال كنغامر بنفسي، وشوفوا انا هادشي راه يديني للحبس نسكن فيه 20 عام، نلحق على زيان وعلى زفزافي، وما باغيش تفيقوا من القلبه، ما باغيش تفيقوا من القلبه، وفيقوا من القلبه. هذوك الكراسة عرفتوا شنو كيديروا ولاد الحرام؟ عارفين الكره قمر، راه قلتها لهم واحد المرة، قلتها لهم، قلت لهم ياك الدراري لعبوا مزيان، راه ماشي الدراري اللي خسروا، راه الماتش غيتباع لفرنسا نظرا باش يقولوا الصحراء مغربية، الصحراء مغربية بلا فرنسا بلا امريكان، وصوبوا لينا على البلاد، زينوا المؤسسات وخدموا الشباب، والصحراء محرره، الناس اللي فيها كيطلبوا هذا الشيء، كيقول لك المغرب الا صلح المؤسسات، والمغرب الا دار هاد الحاجة وخدم لينا شبابنا وكل شيء، نختاروه هو عن عينينا وعن الجزائر وعلى كل وحده، وكيشهدوا بهذا الشيء. ولكن انتو شي دابا يقلع عليهم الرفايطهم والوظيفة وكل شيء. والله يا اخ النوش، يا ما تبقى عندك سيتيرنا، وما غدا تهز كبوتك وتزيد تهرب يا ربي، غتصبح ديك الطائرة الخاصة بك. فين واخا النوش؟ اختفى، ما عرفنا خطفوه ولا جرو، هربان، حيت هادو هما الرجال. كنا المهرجان في كولمين شتي جاروا لي، هرسوا الخشبة امها والمخزن كيشوف. بوعيده نهار طعنتو فيه ما بغيتوش يطلع، انا هاد العالم ديال كولمين كامل ضدكم. وقال لي ما ودي زكا وليتو كتزكيو فيه، قال لكم ودي غنلتجئ للقانون عزكا، وكيسحابوني انا اللي كنحرضكم، هما ما كيحرضهم حد، كينوضوا لروسهم، كيشوفوا الظلم الله ينصرهم، الله ينصرهم، كيشوفوا الظلم كينوض. ياك انا وليا وهجاله ودكا اليوم منين وعارفيني، ولا تعدى عليا شي حد شي واحد يا تياكلوا امو، حيت انا عارفاهم، عارفاهم وحافظاهم من 78 وانا معاهم. عز الله صحراوه، عز الله صحراوه، نساء ورجال، شباب وشابات، التحية ليهم. جي خانز المصران يا الميت ليا الماسوني، دير ليهم ها انت لا قديتي عليهم، والله والله تيرفعوك من المغرب يا عمرك دخلتي ليه. يلا وتحياتي للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راه هادو ولاد الحرام عا كيلعبوا عليكم ضامه وكيمثلوا عليكم، راه ما كاينش، كاين واحد 6 الناس، حتى داك مهاجر اللي كان يدوي ما عرفش باش يدوه مثل شي دوي، هما ما كاين عاد تهديدات، كاين عاد تهديدات، حيت هو فايته فيه شي حاجة، ومني جبد لهم صالونهم وما يقولوا لي الزكا احبس تما، تعالى ها الصرف ديالك، وراه وراك وتسخر اللور. هو اللي باقي ما شادين عليه والو، راه باقي كيدوي بحال منيب، بحال بنت شاباط جات جديدة، وباها تبارك الله كيوريها البيبان وراها الطرقان، وما عندي ما يتسال. كنت شاباط الناس يعطيو بوجه، نعطيك انا جوج، ياك قسم بالله نعطيك جوج. تحية للمراة المغربية، عطيتها قدوة، قدوة في البرلمان، لا تي ولا منيب ولا خليني عليكم من داك الرهيطه تاع كتجي تبوزا جاية معطلها، دير رجل فوق الرجل والفخذ يبان عريان. هاكو ها قربت لكم وعرفناكم وحفظناكم، ما ممثلينا بوالو، فيكم واحد 7 الناس حتى 8 الناس، هادو اللي بديتو تدويو مؤخرا، وحيت شفتونا كنهدوكم نقول لكم ها هي جاية نوبتكم تدقوا البيبان هرسوا لكم رجليكم. يلا وتحية للجميع وتحية للمغاربة، تفقهوا وفيقوا من النعاس، بلادكم مشات كما قال هذاك الممثل الله يرحمه وليه برحمة الله، والبلاد مشات يا حمادي. يا وانا نقول ليه الغنايه ديال يا خليوني معاه خليوني معاه، يا واد المغرب حبيبي وانا باغياه، واخا ما عطاش يوقع بلادي هادي. على كل حال.